واعلموا أن الخير في ثلاث: الفقه في الدين، والزهد في الدنيا، والبصر في العيوب، والكمال في أربع: في الديانة، والأمانة، والصيانة، والرزانة. وإذا عملت يا عبد الله فلا تستصغر عملك، فإنك لا تدري ما الذي يدخلك الجنة بعد رحمة الله وفضله. هل هي ركعة لله ركعتها، أو صدقة لمحتاج دفعتها، أو سقيا ماء لإنسان أو بهيمة سقيتها، أو حاجة لأخيك قضيتها، أو دعوة في جوف الليل لربك أودعتها؟